السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله كاع تكونوا بخير. واش راكم دايرين هاد السخانه؟ قولوا لي في التعليقات. توحشتكم بزاف، غبت عليكم هاد اليومين، صراحة كنت بزاف عيانه وما عرفتش واش ندير لكم comme vidéo. شفت باللي تاني كاين بزاف اللي كانوا حابين الجداول تاع الماكله، بصح كي حطيتها ما تفاعلوش معاها، donc على بالي لكم ماشي كي نجرحوا الانسان ونقولوا له لازم تتحمل الانتقاد وانت ما تحبش الانتقاد وانت درت قناة يوتيوب تتحمل اراء الناس. لا ابدا، بالكم تغلطوا هاد الغلطه. شوفوا، ردوا بالكم، jamais الوقاحة والكلام اللي مشي مليح والكلام الخبيث والطريقة اللي ما يعرفش يهضر بها الانسان وتتجرحي بالكلام، jamais. نرجع لكم الموضوع تاعنا تاع اليوم اللي هو ال minimalisme. اللي تعرف ال minimalisme تكتب لي دوك قبل ما نبداو نهضروا، تكتب لي في التعليقات واش معناتها ال minimalisme او التخلص من الكركبه او العيش البسيط. بمعنى minimalisme هو التبسيط للحياة، أنك تشوفي الحياة تاعك في دارك تشوفيها حياة بسيطة سهلة، فيها حياة طبيعية، يعني تشوفي أنك راكي في الطبيعة، حياة فارغة، يعني ما فيهاش كركبة، ما فيهاش بزاف شغل، ما فيهاش القلق، ما فيهاش. هذا هو ال minimalisme. ال minimalisme هو أسلوب حياة اللي ننصح به أنا شخصيا وراني نعمل به في داري، واللي مستحيل تلقايه في امهاتنا واجدادنا. لو كان ما نبدلوش حنا العقلية مستحيل تلقايها. انعم، ايه، نقول لك علاه. قلت لكم حنا كشعب جزائري ولا عربي ولا قلت لكم حنا كشعب جزائري ولا عربي ولا مسلم مستحيل تلقاو في ديارنا ال minimalisme، ما تربيناش عليه. اجدادنا من بكري يحبوا بزاف القضيان، يحبوا بزاف الشريات، يحبوا بزاف الزرابه، يحبوا الحنابل، يحبوا المخايد، يحبوا les tapis، يحبوا بزاف بزاف. surtout كانت الديور تاع عايله بكري، مع دوكا راهم كل واحد تقريبا يدير البيت تاعو الخاص، يعني راهي كاينه هذيك الثقافة تاع انه عندك بيتك الخاص، لكن بكري ما كاش، يعني عيب. بكري كانت عندهم الطفل ما يخرجش على دار باباه، يسكن فيها، وكانت هي دار العائلة ويجوا كاع تما ويتلموا كاع تما. فكانت البيوت تكون كبيرة بكري ومعمره معمره مكدسه، donc ما فيهاش كاع ال minimalisme، ما فيهاش، فيها بزاف شغل، فيها بزاف الخدمه، فيها بزاف الكركبه. فنقول لكم حنايا اليوم حنهضر لكم علاش لازم نتخلصوا من هاد الكركبه وعلاش لازم نتبعوا اسلوب ال minimalisme. شوفوا، اول حاجة ال minimalisme يسبب لك زيادة في التوتر والقلق، تولي مقلقة، تولي منيرفيا، اللي يهدر معاك طيري فيه، ولادك تضربيهم، راجلك تضربي معاه، يعيط لك مالك في التليفون، يماك، اختك ولا n'importe quelle personne تعيط لك في التليفون تتقلقي، تهضري بتشناف مع الناس، ما توليش عندك حياة يعني سلسة في التعامل. surtout surtout انا يغيظوني الضحية شكون هما؟ الاولاد، نخرجوا فيهم كاع زعافنا. فهمتوا؟ الضغط اللي يكون فينا تاع النهار، ما قدرناش نخدموا الشغل، ما قدرناش ندوروا في الدار، ما قدرناش نديروا حاجه، نخرجوها في ولادنا. donc هذه هي الخسارة وهذه هي الغلطة اللي نديروها. اذا كانت المراة خدامه ودارها مكركبه ولا عندها الاكتظاظ في الدار، عندها بزاف ماعن، بزاف شغل، بزاف، صدقيني اقسم بالله مسكينه حتخرج في ولادها. يعني راني نهضر لكم على تجارب حيه، وانا كامراة يعني نشوفها، انا كنت خدامه وعلى بالي ونعرف هاد الامور. سما واحد يتقلق من الخدمه، من برا، من كذا، رانا ما نقدروش نغيروا قانون الطبيعه، فهمتوني؟ هذا هو المعنى. ونحب نقول لك تاني القلق ولا كي تخرجي انتي زعافك في ولادك على شغل البيت وتخرجيه في راجلك وما على باليش والناس اللي دايرة بك وفي صحتك وكامل، نقول لك شكون اسبق؟ دارك وولادك ونفسك ولا اسبق البيت؟ احنا علاش خلقنا ربي سبحانه؟ احنا ربي سبحانه ما خلقناش على جال الدار، parce que ربي نهار هضر على الدار، نهار هضر قال لك انما خلقت الذكر والانثى الا ليعبدون. شكون يعبدون؟ معناتها راح يعبدوا ربي سبحانه. العبادة كيف تكون؟ تكون من النفس اولا، اولا تكون من نفسك، سما تبداي بنفسك انت، طاعتك لربي سبحانه، صلاتك، كل حاجة ديريها على اكمل وجه، سواء مع اولادك، مع زوجك، مع نفسك. تبداي بنفسك اولا بتروحي الاولاد والزوج. هادو هما القوانين، الترتيب الالهي هذا هو الصح. من بعد نروح، ثم قلت لكم نروحوا، شكون اللي يجي من بعد امور النفس، امور العبادة الالهية؟ تجي البيت والاولاد. هذا هو القانون الالهي. ربي سبحانه ما هضر لا على خدمة، ما هضرنا على برا الدار، ما هضرنا على والو، ما هضرنا على الدار اصلا. المراة على بالنا بلي ايه وقرنا في بيوتكن، لا بصح ما هضرش كاع على الدار، هو كثرتها على تربيه الابناء، سما على العبادة ثم على الابناء والزوج. فهمتوا الترتيب الالهي؟ ما راش ندخل في التفاصيل فيه، لكن راني نقول لكم انتوما يعني احنا كاع فينا القلق، احنا نساو، لا بصح راني نقول لكم نسبقوا الدار، الكركبه تزيد لنا القلق والتوتر في الدار. فنحوسوا اننا تكون دارنا على اكمل وجه في النهار، وما نحبوش الدراري يخلطونا، ما نحبوهمش يوسخونا، ما نحبوهمش يكسرونا، فنتقلقوا بزاف منها. زعفنا نخرجوه في باطل كما كنت قلت لكم، نخرجوا زعفنا غير في الدراري، alors هما الرسالة وهما الوظيفة الاولى اللي عطاها لنا ربي سبحانه. donc مور هذا الشيء كامل الكركبه شتو واش يسبب، donc على بها لازم تخلصوا من الكركبه بزاف في الدار. ثاني حاجة راح نقولها لكم، مضيعة للوقت وتعب شديد وجهد كبير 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 للمراة. انت دوكاتيك عندك الخزانة راهي معمره وراكي خارجه تمتمت. نكملوا دوكا قلت لكم في الوقت التعب والجهد. شوفوا ما نكذبوش على بعضنا، دوك حنا رانا خارجين حنلبسوا حجاب، باش نجبدوا الحجاب كاين شحال من حجاب تحت بعضاه ولا بزاف هكا الحالة مطويه، باش نجبدوا الحاجة حتى ندخلوا البلاكار. انا des fois كانت تصرالي يكونوا عندي بزاف البايط، نحب ندير الماكلة لي في les porte-manger باش نخبيها في الفريجيدار، نلقى روحي باش نجبد الباطه من اللور حتى نجبد كاع الدوزان اللي يكونوا عندي باش نلحق الباطه اللي تكون من اللور في البلاكار ولا تحت ال potager. donc تلقاو روحكم بلي راكم خلاص راكم جبدتو كاع الحالة، زدتو خربتو الحالة، زدتو ما لقيتوش غلاقها، اذا لقيتو الباطه يدا طايره، اذا ما لقيتوش الغلاق تاعها تلقاوها مكسرة وهي رايحة وحنا مخليينها. donc هادو ما نوع من الكراكيب، هادو بالماعن. راني نهضر دوكا على اللبسه، تجي تلبسي مثلا تحوسي على كاش un pull ولا لازم تحوسي من اللور ولازم تقعدي تقلبي بالحبه وتقعدي تشوفي منها. بصح لو كان تكون كل حاجة في بلاصتها، كل حاجة عندها مكانها، الحوايج تاع يتنحاو يندارو من اللور ولا يتنحاو يتخباو في البلاكار الفوقه كامل، يقعد عندي الحوايج تاع الصيف برك c'est bon. الحوايج تاع الصيف عندي 5 les pulls منا، عندي 5 les bustiers، عندي les sous-vêtements 5، عندي مثلا هذوك السراول الفرفوري اللي نقولوا لهم هكا اللي جايين ال tissu تاعهم ملاح، عندي 2 حبات، les pyjamas عندي 5 مثلا. تولي الحالة واضحة قدامك، ماشي كيما تكون معمره الحالة. نقصوا الحالة البنات. الجبب ديري جبه واحدة ولا زوج تاع ال ménage يكونوا مطاشين. الجبب ما تشروش بزاف، علاش تهيجوا؟ ما تهيجيش، اللي عندك دوري بيهم. تاع الدار باينين، تاع الناس باينين، تاع الضيافة راهم باينين، 2 3 2 3 وخلاص. ما تقعدوش à chaque fois تشريو العشوائية هذيك وخسارة الدراهم وما على باليش، هذيك تعب نفسي. دوك انتيا راكي باش تخملي الحاجة، باش تطوي الخزانة تاع ولادك، تقعدي نهار كامل انت مع هذيك الخزانة. خزانتك باش ديريها نهار كاع، يومين وانتي معاها، 3 ايام وانتي معاها. انا كنت نجهد روحي surtout مع التربية، تلقاوني نهار هذا راني في l'étage هذا، غدوه من داك نبدا l'étage deuxième، غدوه من داك نبدا l'étage troisième، وهي رايحة ما نلقاش روحي كاع. بصح بديت نقص غير بشوية هكذاك، ومازال ما لحقتش لل minimalisme اللي لازم نلحق ليه. شحال من حاجة في داري عندي مخبيتها، alors que لازم تترمى، ما نقعدش نخبي فيها، فهمتوا؟ دوك هادي ضيع لنا الوقت، التعب. انا باش نروح نخدم حاجة تاع عبادات، باش نروح نصلي، باش نقرا القران، نلقى روحي ضيعت وقتي غير في الخزانة هذيك. خلاص عييت، ما قدرت نصلي صلاتي في وقتها، ما قدرت ناكل ماكلتي في وقتها، ما قدرت نربي ولادي، ما قعدت مع ولادي لعبت ولا قصرت، نخليهم بالك مساكن غير نهار كاع هما وحدهم، يا بالتليفون يا بالتابلت يا بالتلفزيون la télé. alors que انا يعني toujours نقول لكم انا ما رانيش ضد التليفون ولا la télé في سن يكونوا من عامين وروح. انا راني ضد التليفون كي يكون طفل مسكين 6 شهور وطلع، ولا بالك 5 شهور ولا 4 شهور يبداو يعطولو في التلفزيون يقعد هكا يخزر. non، انا راني مع الطفل اللي نهار يبدا ي communiquer مع والديه، يولي عنده le contact visuel مع والديه، يولي يلاغي، يولي يرمي كلمة ماما بابا. كاين كلمات نقدر نعطيله شوية تاع la télé، mais toujours نخليه معايا au contact des yeux، فهمتوني؟ le contact visuel toujours يكون مع le bébé تاعك. donc le bébé كي يكون عنده un contact visuel، كي يكون يهدر مليح، كي يكون يبدا يهدر، ما تخافيش منه، لكن مع المراقبة. هذا واش نقول. donc قلت لكم نعيا ما نقدرش ندير، توصل الليل نطيح هكا خلاص، نطيح KO، ما نقدر ندير حتى حاجة. تلقاي روحك بلي نهار كاع وانتي تجري تجري تجري، ما قدرتي طيبي، ما قدرتي تغسلي الحوايج، ما قدرتي والو، انتي غير مع ديك الخزانة، غير مع البلاكار، غير مع اللي تحت البنك تاعك، ال sommier تاعك غير تحت، ما تلقاي والو، حالتك ما مفروزه، parce que علاه معمره الحالة عندك مكدسه. Donc ردوا بالكم البنات، تدينا من وقتنا، من عباداتنا، alors que ربي سبحانه يحاسبنا على صلاتنا، على عباداتنا، ماشي يحاسبنا على البيت دارنا وكل يوم لازم تشعل وكل يوم تخمال. في المعقول، النظافة من الإيمان، لكن في المعقول. أنا ما نخليش العبادة تاعي. النظافة من الإيمان عبادة، لكن كاينة عبادة أسبق منها اللي هي الصلاة، تربية ولادي، نقوم براجلي، طاعة راجلي، وهي رايحة. الحاجة الثالثة تاني اللي نهضروا عليها اللي هي ضياع المال وإهدار المال، اللي أنا نضل نهضر، أنا واحدة منكم. كي كنت عند ماما ما نكذبش، في دارنا la même chose، نحبو نشرو الماعن، نحبو نقضي ونحب، mais البنات وحده كي دير دارها تولي تعرف واحد الامور. même دوكا في داري ونحب يكون عندي ماعن شابين لوكس غاليين، mais كثرة الاواني اللي بلا سبه، هذاك اللي كل يوم نشري حاجة جديده، اللي خرجت راني معاها، اللي خرجت من راني معاها، اللي دارتها la page فلانيه نديها، اللي دارها الحانوت فلاني يبيع رخيص، روحي لل solde يا فلانه، روحي اشري زوج ثلاثة منها، اشري ست تباسات 12 تبسي، وهي رايحة. donc هذا ضياع المال، عشوائية رانا عايشين فيها. أنا آخر العام ما عندي حتى دراهم يدخلني، ما عنديش حتى دراهم صدرتهم، ما درت حتى جبت شاقة تاع ذهب، ما درت حتى حاجة تصلح. نشوف روحي في الأواني هادوك راهو تكسر تبسي في العام هذاك، أو كسر لي تبسي طفل، أو كسر طفلة من طيحت لي حاجة، أي تبحرت لي عفسة، وهاو دراهم يضيعوا. ف على بالنا بلي الشراء بزاف. وانا هنا البنات ما رانيش نهضر غير على الاواني، راني نهضر même على اللبسه. في كل عرس لازم تشري حاجة جديده، في كل موسم لازم تفريشه جديده، لازم à chaque fois تكون عندك الصالون جديد، زربيه جديده، فراش جديد. هادو كاع ضياع الاموال. اللهم تكون عندك لون واحد معتمدته في الصالون تاعك يمشي مع كلش، ما يديموداش اللون، زربيه ما تديموداش، ال meuble ما يديموداش، وهي رايحة. علاش نقعد انا في الزرابه نبدل كل تفريشه مع زربيتها، وكل فراش عنده les tapis، les descentes de lit تاعو، وعنده les nappes ديالو؟ ارواحي كل تفريشه تاع الكوزينة عندها les stores لون حمر، وزربيه لون احمر، ولا التفريشه تاع الطابله لون احمر. فهمتوني؟ دوكا شوية نكونوا هادو هما تتعمر لنا الدار. هنا نخسروا دراهمنا، نخسروا كيما قال جهدنا، يولي عندنا الغسيل بزاف. قد ما تكثري les bibelots في الصالون وتشبح وكامل، قد ما تنقي بزاف، قد ما تغسلي بزاف، قد ما يعني تتعبي بزاف، وقد ما تخسري دراهم بزاف. donc انتيا ماذا بيك تخبي دراهم. ما نخبيش انا تشوالق، ما نخبيش انا تشباتق، ما نخبيش انا الماعن. انا ماذا بيا نخبيهم دراهم، نهار نسحق نجبد دراهم، قالوا شدايد الحدايد، وهي رايحة. دوك هنا البنات لازم تعرفوا بلي الدراهم رايحين يضيعوا لكم. بصح كي تتبعوا اسلوب ال minimalisme، يعني يكون عندك الاقلية بصح تسحقيها، حاجة صغيرة بصح de qualité راح تسحقيها، un service واحد يكون شباب وهايل وكي تحطيه بالطبع مليح. كي يكون عندك un service à table تاعك وتا ولادك simple، la simplicité هي la beauté. donc على بالنا بلي كاين حاجات صح يخرجوا مع شابين منقوشين، هذا doré، هذا فيه الحروف العربيه، هذا كذا، بصح كي تكثري منهم la mode تاعهم تروح الحاجة الاولى، وتكثري تكثري راكي تكدسي وتعمري في هذاك البلاكار تاعك. نهار وشتو شحال من وحده تلقاي بلي le placard تاع la cuisine تاعها طاح من كثرة معمر بالماعن. donc ال minimalisme يخليكم تحافظوا على دراهمكم، يخليكم ما تضيعوش وقتكم، يخليكم ما تقلقوش بزاف. تاني حاجة أو ثالث رابع حاجة يديرها ال minimalisme، قلة النوم واضطراب النوم. هادو ما دراسات، هادو ماشي اللي نجيبهم من راسي، هادو دراسات. أنا ما نحبش نهضر بعلم الطاقة، لكن حنقول لك حاجة، أنه الشياطين ربي ينعلهم وكامل وربي يبعدهم علينا وربي يخزيهم، يتخباو مع الحاجة اللي عندها مدة طويلة ما تخملتش، ولا مدة طويلة ما تفرزتش، ولا مدة طويلة ما نجبدتش وما تنظفتش. هذاك هو l'entourage تاعهم، هذيك هي بقعة تاعهم، تما يتخباو، تما يقعدوا، تما كذا. فواش يديروا؟ الطاقة اللي تكون في المحيط تما طاقة سلبية راه يعطيها لك ليك اضطراب النوم. الشياطين كي تكون في الدار تقدري ترقدي؟ ما تقدريش ترقدي، تقدري تدوري في دارك، ما تقدري تهضري، ما تقدري تصلي à l'aise، ما والو. même انتي كي تشوفي الكركبه قدامك تقدري تجيك النعاس، تقعدي غير تخمي. تجي ترقدي لازم تنحي المخايد، 20 مخده فوق البنك حطيهم في الارض، تبداي تخمي. غدوه. غدوة عندي تخمال، شتي ما نقدرش، يا هذه الحاجة ما خملتهاش وانا كل يوم في نفس التخمال، وانا كل يوم هاد المخايد وين نحطهم، ما عنديش وين نحطهم، البلاكار هذا معمر وين نحط هادي. ومن بعد ولادك غدوة من داك ينوضوا يلقوا المخايد في الارض وانتي مازال ما خملتيش، يلعبوا بيهم في الارض ويتخربوا. حكاية طويلة تبقاي تخمي فيها قبل الرقاد. اذا كان تاني فراشك اللي ترقدي عليه ماشي مغسول وماشي مخمل، واذا كان ال coffret هو semi coffret، اذا كان معمر لتحت كيف كيف ينوضوا لك فيه الغموليه، تنوض لك فيه كيما قلت لك الشياطين، تنوض لك فيه الرتيله، بزاف حاجات البنات بزاف. donc حنا نيفيتيو هاد العفايس باش نقدروا نرقدوا. حنا اذا ما رقدناش à l'aise في الليل نوضوا la même chose غدوه من داك ما رقدناش. قلة النوم تسبب التوتر والقلق، هذه شيء مفروغ منه. فانتي راكي مقلقة وما رقدتيش مليح وتنوضي وتزيدي تتعبي في الخزانة ودراهم ما عندكش، ارواحي انتي وفريها اذا تقدري طول نهارك تجوزيه، ما تقدروش. فراني نقول لك غرفة مملوءة دايرة بك، ساير داير معمرتها كاع عليك، ال coin اللي تجي رايحة ليه تتخبطي، تجي دايرة منها تخبطي رجلك من، تجي رايحة منها تعفسي على حاجة من، تقدري تعيشي فيها، تقدري ترقدي فيها à l'aise، ما تقدريش. ف الترتيب، وكي يكون عندك قلة الأشياء في الدار تخمليها تمتم وما تضيعلكش الوقت، وتصلي صلاتك. الصلاة هي عماد الدين، الصلاة هي راحة، أرحنا بها يا بلال. شتي شحال من حاجة تقدري ديريها في نهارك، القرآن شفاء لما في الصدور. على بالك واش راكي مضيعة ولا ما على بالكش؟ فراني نقول لكم ونعاود، انا وحده راني نتبع في نظام ال minimalisme، انا وحده وعندي الشراء العشوائي، انا وحده كيما نتوما وراني نقري فيكم ونعلم فيكم ونعلم روحي باللي ما نشريش بزاف عفايس ونخبي دراهمي باش نقدر ندير عفايس في داري، نقدر نلتهى بداري ولادي راجلي صلاتي. فهمتوني؟ فلازم نتبعوا فقط هاد العفايس، وبإذن الله بشوية بشوية كل يوم نتخلصوا من حاجة وكل يوم نصحوا حاجة في حياتنا، راح نوصلوا لما يسمى بال minimalisme. حاجة أخرى نهضر لكم عليها التعلق بالأشياء. حنا عندنا التعلق الزائد بالحاجات، surtout هاد الحاجات الماديات. مثلا أنا راني عندي تريكو هذا ما حش نلبسوه، خليه لنا بالك كش ما نسحقو ندير به. الباطة هادي، خليها هنا، لا لا كش ما نسحقها، كاش نهار نسحقها. الدواء مثلا أنا شريت الدواء دوكا، أنا لو كان فرست له البارح ولا الدواء نسيت كاع هذاك الدواء عطاه لي طبيب تاع من قطرات تاع العين، ولا غنسيت كاع تاع واش، لا تاعي ولا تاع بنتي ولا تاع راجلي، ما على باليش كاع. الواش عطاه لنا الطبيب، سما علاش نقعد مخلياتو رميتو. وكاين واحد يسبب الحكة، الحكة la pommade هذا شغل une pommade بسبب الحساسية كي تجيك زعما ديريها، بصح ما على باليش نقعد انا نستنى نهار تجيني الحساسية، و alors هي ما تحكمنيش كاع وكامل نهار تحكم الحساسية ندير ولا non. ولا دواء الحساسية كاين ادوية باينة، دواء تاع الحمى الدراري صغار، شميعات، بالك sirop، بالك الدواء تاع الحساسية، les sirops تاع الاطفال، تاع التيزانه، تاع les gaz، هادو ما les sirops يبقاو معايا c'est vrai، تاع القيا، بالك هذاك الاملاح، هادو ما نسحقوهم تاع الدراري. انا دواء تاع الراس، دواء تاع النيف، sérum salé، هادو ما عفايس نسحقوهم في الدار، تاع الحمى. mais كاين دواوي ما نعرفهمش، تاع السعله ولا تاع هكا ما نعرفش، نهار نمرض يا اخي نروح للطبيب يعاود يمد لي واحد اخر. حنا علاش نقعدو مخليين دواء؟ خلي بالك نمرض كاش نهار نسحقو ما كان لا نروح للطبيب، ولا نخلي دواء فلاني باش on sait jamais اذا الطبيب مد لي هذا الدواء يكون عندي. non، ارميه وتخيلي غير الحاجة المليحه ما تمرضيش، تخيلي بلي ما تحكمكش la grippe، تخيلي بلي تقعدي عام بلا la grippe. علاه ما تتخيليش هكا هاد الصوالح؟ علاه ما تقوليش انا لا لا علاه لا قدر الله علاه نمرض، لا لا غير دواء تاع الراس يكفيني. علاه البنات؟ اذا راني غلطه قولوا لي في التعليقات، اذا ما راكمش معايا قولوا لي في التعليقات. نتحداكم كاع عندنا هذا المشكل، نموتوا على القجر تاع الدواء ولا الباطه هذيك الكبيرة تاع الدواء، كاع عندنا في ديارنا. بصح نخليو غير الحاجة اللي تستاهل. كاين دواوي اللي عندهم عام اللي ماتوا، علاش يقعدوا عايشين معايا هما périmés وانا ما راحش نستعملهم؟ ولا كي تشوفهم périmés تزيد تقول لك لا لا يا اخي الدواء 3 شهور باش يزيد يتبيريمي ما تقدريش تشربيه، مور ما يتبيريما الدواء احسبي له 3 شهور ربحت. ما على بالكش ولا راكي تاكلي في السم، لا راكي تاكلي في الدواء، لا راكي تاكلي لا. donc لازم نكونوا عقلانيين في هذه الحاجة، ما نتعلقوش بالاشياء. تاني حاجة نقولها لكم، الحاجة اللي تدخل الدار تكون عندها خدمة ليك. انت كي تدخلي حاجة لدارك تخدمي بها، مستحيل تخليها مركونة الا في حالات نادرة. Un service à café تاع الضياف، un service à table يكون شباب، pas plus. اذا بالك روبه تاعك جبه تكون شابه، une tenue شابه، les زار هكا drap تاع البيت، بالك زربيه تكون شابه، mais يكون عندها فائدة ليك. انا كي نزيد نشري تبسي زيادة لداري نستعملو في داري. انا دراهمي ما نخسرهمش في تبسي زيادة، عندي تباسه نخسرهم في aspirateur، نخسرهم في un robot يرحيلي ما نقدرش نرحي بيدي، في machine à laver، ما عنديش les stores نخسرهم في les stores وهي رايحة. Mais par contre انا كي نخسرهم في حاجة ونخليها مخبيه، علاه نزيد نخبيها؟ عندي مثلا service à café تاع الضياف، علاه نزيد نشري واحد اخر؟ علاه à chaque fois نشري؟ هذاك اللي عندي نستعملو وخلاص، normal، ما فيها والو. فهمتوا واش حبيت نقول لكم؟ الحاجة اخرى نقولها لك، دوكا كاع فينا، شوفي انت تدخلي لدارك وتلقايها مكركبه، تنوضي الصباح وتفتحي عينيك على خزانه مخربه، ترتاحي نفسيا ما ترتاحيش؟ فالنظره السلبية انت كي تخزري في الحاجات راح تاثر عليك نفسيا. من تما يبدا نهارك، من نهار الاول تفتحي تنوضي الصباح، اول نهار تنوضي الصباح تروحي للكوزينه تلقاي الكوزينة معمره بالماعن موسخين تاع الليل، démoralisée، c'est bon c'est bon، تجوزي نهارك تعيسه. Parce que علاه؟ نوضتي على منظر ماشي شباب، ولا تنوضي على منظر على باليش انايا البقع في الارض. Sauf اذا كنتي مريضه هذاك النهار ما نحاسبوش حنا دوك هذيك، ما نهضروش على حاجة تكون مرة في غره. مرة فيها غرة الوحدة دير هذيك اللي تعمرو بالما تبيت فيه الماعن، تكون مريضة الله غالب عليها. Mais بصح ماشي دايما، ماشي يوميا. كاين روتين تاع الليل، كاين روتين يعاونك فيه الزوج والاولاد، كاين روتين انتي ما تخليش الحالة تاعك تخرب وهي رايحة. كل يوم سي ترمي ويا ولو كان حاجة تخرجيها من دارك، حاجة تاع كركبه. مثلا نعطيكم هذه قدامي باش نهضروا عليها. مثلا اليوم راني نخدم في الكوزينة، راني نطيب ولقيت انا هاد الباطه ما عندهاش الغلاق، هاي عندي مثلا هادي قعدت لي هكا جديدة وهذه ما كاش، هذه نخليها ولا تروحي تغرسي لي فيها النوار؟ لا لا، غير قولي لي نغرس فيها النوار ولا نخليها للقطوطه. عندي القطوطه ندير لهم فيها الحليب والماكله، parce que كاينين هاد الفئات، ما نكذبوش. اني نقول لكم انا وحده كان كنت ندير هكا، نخلي البطانة ونغطيها غير بال sachet نسحقها. لا لا حنونه، ترميها، ما عندهاش غلاقها ارميها. عندك غلاقها بصح غلاقها مكسر منا مكسر هكا، ارميها. الطاقة السلبية directe. هذه ماشي غير قولي انا، الرسول يقول باللي الحاجة اللي تكون مكسرة في الدار تترمى، حاجة مقطعه تترمى، حاجة مسخه دير ماشي مليحة، يدوروا بها الشياطين. فهمتوا؟ هذا مجرد مثال راني نمثلك. كي تخرجي باطا هكا ما عندهاش غلاقها ولا مكسرة pendant la journée، في نهارك حاجة وحده تخرجيها، ولا هكا عندك زعما نقولوا تريكو تاع ولادك مقطع ما تخيطيهش، غير اذا كانت عنده بلاصتو باينة وين يتخيط، زعما وين الخياطة تنحات الخيط. بصح اذا كان مقطع في النص وتروحي تخيطيه وتقولي لي يلبسو، non madame سمحيلي، حتى لو كان يغيظك، حتى لو كان تكوني شريتيه جديد، لا لا. فهمتوني البنات؟ J'espère تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. والله غير راني نهضر من قلبي معاكم وننصحكم من قلبي، وانا وحده راني محتاجه هذا النصائح. فنقول لكم رجاء اذا عجبتكم la vidéo تفاعلوا معاها، ديروا j'aime و commentaire، والى اللقاء حبيباتي. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم بالهضره بزاف، وانما انا ما نهضرش وما نطولش معاكم في الهضرة وما نكثرش الهضرة surtout، الا لاني راني حابة نلحق لكم معلومات بزاف، هذا ما كان، ونفهمكم باش تفهموني مليح مليح. Donc حبيباتي مع السلامة، نتلاقاو في la vidéo الجاي باذن الله. ديروا لي هذاك ال j'aime تاعكم، parce que هذاك هو ال j'aime تاعكم هو اللي يدعمني. ديروا لي j'aime و commentaire. الى الملتقى باذن الله، سلام.